السلام عليكم. محل حلوة. رايحين نشري أغراض من وشو؟ حلوة. حلويات. طيب وش اسمه؟ إذا بغينا نمشي شو نقول؟ دقيقة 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 دقيقة. طبعا لا، اليوم أصبر. وش التحدي؟ ما في تحدي. دقيقة لا لا شوفوا اللي ناخذ الأغراض اللي نبيها، بس اللي يطيح ما ناخذها. لا ما هو نروح ناخذ الأغراض اللي نبيها، لا. ولا نبي نسوي تبون تحدي أنتم؟ طيب خلاص. طيب قبل ما نروح لولو، تعرفين سورة الفاتحة؟ يلا اقريها بسرعة، اقريها بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. يلا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صح عليك. يلا let's go. ما شاء الله عليها لولو، تعرف تقرا سورة الفاتحة، عشان كذا نبي نروح بعد نسوي التحدي اللي هي قالت. انزل يا يويو الأول، راح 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 هناك، وقف هناك عند كرسي، انتظر عند كرسي، انتظر عند كرسي. كفو كفو كفو، يا سلام. ايه كلكم. دقيقة دقيقة دقيقة، stop stop stop. الحين لازم شو اسمه؟ السلام عليكم. يا سلام، حلويات حلويات. لا اصبر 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 اصبر، هذا صار حلو. لا لا دقيقة دقيقة دقيقة، استنى استنى استنى. لا حبيبي حبيبي، لا لا لا، يويو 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 يويو، اخذ الحلاوة هذه. ياخذ لك حلاوة واحدة. دقيقة لا تاخذ شيء. ايش تبين؟ نبي نسوي تحدي، ما تبغون نسوي تحدي؟ لا. طيب وش التحدي؟ شوفوا. ابدي. لا هذه لا، اصبر اصبر. وش التحدي؟ شوفوا التحدي أول شيء، تعال تعال يويو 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 أنس. لا لا دقيقة دقيقة، أنس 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 أنس، طالع فيه توت لولو، طالعوا فيه. شوفوا نبي نسوي شو؟ تحدي. تحدي 60 ثانية. لا. طيب خلاص 30 ثانية. لا. تعال تعال يا يويو، تعال. طيب. تعال. كله. ها؟ طيب. أنا باخذ هذه. لا تعالوا تعالوا نروح بعيد عن الحلويات اللي هنا. تعال، لا حط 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 هذه. إيه. هذا سامحيني. إيه خلها خلها خلها. بابا تعال. تعال. على طول راح. إيه تعال أنا أوريكم الحين. أحطكم مكان أخلي 30 ثانية تخلص. والله. لا والله. والله لا خليها إن شاء الله تخلص. اصبروا يا جماعة. لازم. إن خلصت ولا ما شربت شيء. ما هو شلون خلصت وما شربت شيء؟ سلطة. شوفوا هذه تحدي. شوفوا يا جماعة الحين بدأت 30 ثانية. يلا 1 2 3 4 5. يلا يا باشا يا يويو، يلا يا باشا. لازم توصلون هنا، اللي ما يوصل هنا ما راح أعطيه. هذا أخذ، والله أخذ شيء كبير هذا. هذا أخذ شيء كبير. دقيقة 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 دقيقة، بسرعة بسرعة يا وقت، بسرعة لا يفلسوني. هذا وش أخذ؟ هذا بسم الله الرحمن الرحيم. هذا أخذ كيس أغراضه، لا ياخذ أغراضه. 3 2 1. خلاص خلص الوقت، خلص الوقت. نعطيكم بعد 30 ثانية ونص. لكن والله ها هذا الوقت، هذا الوقت. ما في كذاب، ها هذا الوقت. تشوفونه؟ لا أنت 7 ثواني. والله العظيم خلاص هاي 30 ثانية. يلا يا أنت أغراضك هذه خلاص، يلا حطيها على الطاولة بسرعة. تعالي يا خلاص لا تاخذ شيء. وريني أنت شو أخذت؟ وش أخذت هذا؟ أوه ما شاء الله أغراضك حلوة يا أنس. أنت أجيب عربية؟ لا ما بدون عربية، أساعدك أنا، أساعدك أساعدك أنا. يلا نحط هذا هنا وهذا هنا. حلو. أيوة يا سلام. شريت خاتم. شريتي خاتم. يلا امشي يلا امشي، سوينا تحدي. لا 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 حبيبي تغشاش كذا، ترى رجع أغراضك. تعال يويو حبيبي. بس وش وحدة؟ وحدة. لا خلاص أخذت أنت. يويو ترى رجع أغراضك، خلاص رجع أغراضك. تعال تعال تعال، رجعها. هذه خلاص يلا. شوف بالله أغراض كل واحدة حط لها بكيس، تمام؟ شوف هذه أغراض البنت هذه توتو. يلا كل واحد له. يويو خلاص خلصنا احنا، خلصنا. أنس رجعنا أغراضك. أنس أنس رجعنا أغراضك. حبيبتي وشو هذا؟ غشاشة. لا تغلط علي. لا لا وش أغلط عليك؟ أنا قلت لي شريحة. تعال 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 تعال. لا لا وين؟ هنا هنا تعالي توتو توتو هنا هنا حلاوة. وينها؟ وينها؟ هنا هنا هنا. لا لا خلاص خلاص، لا لا خلاص يا أنس خلاص. هذه هذه يلا أيوه خلاص خلاص يا حبيبتي يلا عشان ما تزعل علينا توتو. ها هذه تبع لولا، لولا تبع توتو. شوف هذه احسبها معاك. إيه. هاي تبع توتو. هات توتو. إيه توتو. هذه لولو. لا لا تاخذين شيء، لا يا حرامية لا تاخذين شيء، لا تاخذين شيء، إيه لا تاخذين شيء، رجعي. نشوف الاغراض، نراقب الاغراض يا جماعة عشان لا لولو ترى والله ارجع نص اغراضك، حلفت انا الحين. باخذ كل شيء. يلا يلا اصبر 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 الحين. بابا انا خليته بكره. بعد كل شيء. إيه خلاص ما عليك. هذا مو حقك، هذا حق انس، حق انس هذا. انس باخذ كل شيء. تبي تاخذ كل شيء؟ لا اصبر اصبر حبيبي. لا لا بابا. جالي. بابا بابا. ها يا بابا. شوف ايش شريت. لا تكسر الاغراض. تعال انس، انس تعال ولا رجع اغراض. كل شيء. لازم نعاقب انس، انس نرجع له هذا. ها شوف. ها وش؟ حلو والله. حلو البقرة. ها شوفوا كيف شكلها. اللي هنا. لا رجعي. يعني انت اخذتها؟ لا لا والله. لا والله لا والله لا لا والله ما كيف جبتيه؟ لا والله لا ما انت غشاشه كذا. رحت هناك. لا رجع اغراض انس، ليش تاخذ هذا جديد هذا؟ لا لا خلاص رجع اغراضك، احنا تحدي. هذا حق يويو. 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 يويو راح. ما معاه حلاوة. لا حلاوة، لا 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 حلاوة ما في، هذه اغراضك ولا رجع اغراضك؟ ايوه. هذا وين اغراضه؟ هذا اغراضه هنا، هذه هي بس هذه. ايه انس بس هذه اغراضه. اي قليل. اصبر يا ولد اصبر، هذا بيروح السيارة والله هذا مصلحتي. بابا رجعته. وش رجعت؟ لا ما رجعت، ما ادري عنك، لانك سارق اغراض اخوك. انس نعطيها الحلاوة هذه عشان ما مع اغراض كثير، ونرجع هذه. لا لا يويو، لا يويو اغراضه كثيرة، يويو اغراضه كثيرة. إيه. يويو اغراضه كثيرة. اوه اغراضكم ترى مرة كثيرة، خلال 30 ثانية ما شاء الله جمعتم. ها ما بنروح. كم الفاتورة؟ 186 ونص. ها شوفون اغراضكم مرة غالية، بس يلا تستاهلون عشان التحدي. سمحت. لا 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 وش هذا؟ رجعي رجعي خلاص سكرنا، خلاص سكرنا. يلا روحوا روحوا السيارة، يلا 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 مشي السيارة، مشي السيارة والله، مشي السيارة. يويو في السيارة، يويو سابقنا، يويو يويو سابقنا في السيارة. يويو بس وش وحدة؟ وحدة. لا خلاص اخذت انت. يويو ترى رجع اغراضك، خلاص رجع اغراضك. تعال تعال تعال، رجعها. هذه خلاص يلا شوف بالله اغراض كل واحدة حط لها بكيس، تمام؟ شوف هذه اغراض البنت هذه توتو، يلا كل واحد له. يويو خلاص خلصنا احنا خلصنا. انس رجعنا اغراضك انس.